تشتغلي ليل نهار وليل نهار، ليل نهار وليل نهار، ليل نهار وليل نهار. يا عالم، في حدا هون؟ ليكن لا تكذبي علي، بتعرفي قديش صار حقهم بالحصار؟ هذا البيت ما لازم ينقصه شيء طول ما أنا موجود. رح يخلص الحصار، مو قربت. هي كانت أول مرة بنروح على الساحل، كنت فكره أحلى شيء بالدنيا، وإنه الشام ما ناقصه شيء غير البحر. صدقيني هون أمان إلنا أكثر. ماما لازم نغير رأيه، رح يروحوا. لكن استناها تموت هون وانا عم بتفرج عليها. لك أنا معتز من أبو أحمد الكيال يقولوا عني العالم نازح لاجئ. لا حدا يقرب، عم تخوفني على جسدي اللي بيطلع. سدوا اذنيكم رح قوس.